النقطة الرابعة في المنهجية التي أقترحها لها علاقة برؤية الأمة لمستقبلها. كل أمة في الدنيا لديها رؤية لمستقبلها، أين تريد أن تصل. الأمم الرشيدة دائما تعرف أن مساقها ومسارها هو في اتجاه ما، ولذلك تحشد طاقاتها نحو تلك البوصلة. هذه البوصلة في غاية الأهمية، إذا غابت يصبح من العسير أن تقيم حراك الأمم والشعوب، وأحيانا تجد الأمم والشعوب نفسها في حالة من الضياع. لماذا؟ لأن البوصلة غائمة. ونعتقد أنه في العالم العربي اليوم هناك غيوم وهناك ضباب كثيف يحيط بفكرة الهدف الذي نحتاجه نحن كأمة في عالمنا العربي. هذا الذي استدعى في الحقيقة أن نفتح هذه النافذة للحوار، وهذه نافذة أريدها تفاعلية بيننا وبينكم. سنقدم فيها مجموعة من المفاهيم عبر الحلقات القادمة. سنبدأ بمفاهيم لها علاقة بالعالم وموازين القوة العالمية، ثم ننتقل بعد ذلك إلى العالم العربي، ونتحدث أيضا عن واقعنا في العالم العربي وفي منطقة الشرق عموما التي تشمل تركيا وإيران والمحيط الاستراتيجي لنا، وخاصة في الجنوب في إفريقيا.